سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. स्पीकर मट्ठा है। الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. أحسنتم. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. أحسنت. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله أحسنتم. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم